بونجور، يسعد لي صباحكم أصدقائي. أهلا وسهلا فيكم وين ما كنتوا عم تسمعوني وبأي وقت. أصدقائي، اليوم عنا فيديو، الجزء الثالث والأخير ردا على الكومنتس أو التعليقات. حيصير عليها قراءات خاصة للتعليقات اللي اجت على فيديو القراءات الخاصة الجزء الثاني. وأنا حأترك لكم تنزلوا تعليقاتكم ابتداء من اليوم على الفيديوز اللي نزلت اليوم الجوزاء، وايضا فجرا حينزل فيديو برج السرطان. ما عليكم غير تحطوا الكومنتس او تعليقاتكم بناء على هذا الفيديو بفيديو السرطان او فيديو برج الجوزاء او اي فيديو بينزل. وان شاء الله انا تقريبا اسبوع بخلص الاكزامينيشن اللي انا هلا عم خوضها، وبرجع بعلمكم ببث مباشر اخر ان شاء الله وقريبا. اوكي، ادعوا لي بالنجاح اصدقائي. خلينا نبتدي يا اصدقائي، ناخد الكومنتس اللي كانت على الجزء الثاني لفيديو القراءات الخاصة. طيب، الكومنت الاول سعاد برج السرطان ومحمد برج الجديد. هل في زواج وهل اهله حيوافقوا على الزواج؟ اوكي، هل في زواج؟ اهله حيوافقوا على الزواج؟ ايضا نشوف مشاعره. نعم، شايفي انتصار، حيكون في زواج يا صديقتي، موافقة على الزواج. شايفة ممكن يعترضوكن شوي، في ممكن اشخاص متباهين يمكن شوي، من I don't know. ممكن يصير عندك شوية اعتراض يا صديقتي. مشاعره اشكلار، بيعشقك هذا الشخص يا صديقتي. good luck. الاكونت الثاني. اوكي، صباح برج الثور وعبده برج السرطان، مشاعره الحقيقية وشي هي المعوقات امامكم. اوكي يا صديقتي، واو، ماليا المعوقات عندك يا صديقتي، ماليا يا صديقتي. صباح ممكن في حاليا عم بيعاني بشوية بروبلم او في شي عم بيصير معه بالشغل، بس انا شايفة هذا الشخص مشاعره الحقيقية حابب انتصار، حابب زواج، حابب سعادة واستقرار معك يا صديقتي، بس مجرد يمكن المال هو اللي حيكون العائق الوحيد لإلكن. اوكي، اسماء الجوزاء وسعيد برج الميزان في رجوع وانا عامله له بلوك. طيب، اوكي يا صديقتي اسماء، وهو هل هو في علاقة مع غيري؟ طيب، سؤالك الاول، هل في رجوع؟ نعم، شو في اشخاص محيطين فيه يا صديقتي. هذا الشخص شوي غامض عليك، مخبى عنك، ممكن ارى ايضا طرف، ممكن يكون مخبى عنك طرف، او في حدا هو معجب فيه، يعني معجب بالشريك. اوكي، شايفة بالفترة الحالية هذا الشخص عم بخبي عنك، انتبهي يا صديقتي، حاولي انك تفتحي بالموضوع وتتبيني. اوكي، حتى لو نكر وخبى الموضوع، حاولي انك تتبيني. اوكي، بلاك سيمو. اوكي، I did for you اسماء صديقتي. طيب، عرين برج الحمل وسليم برج الدلو، هل ما يزال يحبني وكيف بشوفني؟ اوكي يا صديقتي، يعني للأسف يا صديقتي عرين، هذا الشخص حاليا عامل بلوك عاطفيا على قلبه، شايفته وحيد منفرد، ما مهتم بالعاطفة أساسا، أو ممكن حاليا عم بيظهر لك بهالمظهر، في شي طعنه وأذيه يا صديقتي، كأنه عم بيحاول يظهر لك بمظهر قوة، متماسك مستقر، بس حاليا هو ما شايفة في حدا بحياته نهائيا عاطفيا. اوكي، أميمة الأكاونت نيم. هل يسري برج الدلو بعده بحب وبفكر في أميمة برج العذراء؟
رغم أنه تزوج. أوكي هيك نشوف يا صديقتي أميمة. بالفعل متزوج. نعم يا صديقتي، هذا الشخص بعده بفكر فيكي، وحلمه أو حلم من أحلامه إنه يبرم ظهره للطرف الثالث ويمشي، كأنه ندمان باللي هو فيه يا صديقتي. ميكي لوك، هذا الشخص كأنه ندمان باللي هو فيه. طيب مريان، هاي مايا، أنا عقرب، هل ستتم مصالحة ورجوع وترسيم ريشار برج الجدي؟ طب أوكي يا صديقتي، مريان عقرب وريشار جدي. نعم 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 يا صديقتي، هذا الشخص أنا بشوفه ممكن يتواصل معك قريبا. أوكي، حيرجع يصير في تواصل ويقرب للعلاقة، يحاول يتواصل معك، أبسطه بمساج. أوكي صديقتي، هل يحبني I don't know how to say this word by the way، ما بعرف أقول. هل يحبني وسيرتبط بي؟ أنا شايفة نعم، هذا الشخص أنت ممكن يجي يقدم لك عرض وأنت منك حتكوني متفاجئة يا صديقتي، يعني قاعدة ومنك مهتمة أو قاعدة وحزينة ويجي لعندك، يعني في قدرة إلهية كأنها حتجمعكم يا صديقتي. شوفوا حاليا كأنه مخبى شوي، مشاعره غامض شوي، ممكن متردد من التواصل معك، بس بشوف نعم هذا الشخص حيقرب، حيعبر يا صديقتي. افتحي له مجال يا صديقتي مريم. طيب next account. طيب وصال ويسو، وصال برج السرطان وحمزة برج الحوت، مشاعره وهل في زواج؟ واو، يلز، في انفراجة رائعة بعلاقتك العاطفية، مشاعره بيعشقك هذا الشخص باي ذا واي. هل يوجد زواج؟ أنا هون بقدر شوف كأنه عنده اشياء عائقته يا صديقتي، ممكن أنا بشوفه حاليا كخطوة زواج يقدم عليها كأنه صعبة، بس هذا الشخص كتير بيحبك، يعني بعده بطاقة حب وحنين لإلك، بما أنه طلع لي the tower. I have the tower here. عنده شي بروبلام حاليا بحياته، هذا الشخص ممكن تارك شغله، عنده قصص مادية عويصة، أنا شايفته بالوقت الحالي ما قادر كأنه يقرب ويرسم علاقة، بس في حب رائع. طيب روح سوزان ميزان ومحمد حوت منفصلين بسحر تفريق، هل سيتم الشفاء والرجوع؟ يا رب يا صديقتي. لا تصيح. نعم نعم، حيصير في تشافي، بس ممكن حاليا كأنه ما مدرك للعلاج، او ما كأنه عم يسعى للتريتمنت، كأنه بعده عم يصارع بالوقت الحالي، بس انا بشوف نعم ممكن مدة زمنية معينة الشخص يتشافى ويقدر يرجع صديقتي، يصير في رجوع وفي انتصار يا صديقتي بعلاقتكم. كل الحب لإلك. غدير علوي ماي لايف، غدير برج الجوزاء وعلي برج السرطان، مشاعره في حب وزواج؟ لا تصي يا صديقتي. يس يا صديقتي، نعم شايفي في حب رائع، بس كأنه هذا الشريك بالفترة الحالية بشوفه أنا مقيد مربط، في شيء كأنه مقيد حركته، حزين، يعني مغمض العينين عن كل شيء، ممكن ما قادر يتحرك من اللي هو فيه ويقدم عاطفيا أو يرسم بالفترة الحالية، بس مشاعره رائعة تجاهك، بس بالفترة الحالية ما بشوف فيه رجوع يا صديقتي. طيب ماريا، ماريا
برج الحوت، والشريك حرف الألف برج الأسد. سؤالك يا ماريا، بخونني في طرف ثالث أو هل هناك زواج؟ لا، أنا ما شايفة بيخونك هيدا الشريك. هذا الشريك حيجمعكم قدر مع بعض يا صديقتي، يعني علاقتكم حبكم أنا شايفة لا مشروط، وعلاقتكم وترسيم علاقتكم حتكون قدرية، يعني شي من عند الله، ما شايفته خاين يا صديقتي. اوكي، the next account. نادية برج الحمل، والشريك برج الميزان، في رجوع وفي زواج. لنشوف يا صديقتي شو مشاعره الحقيقية. حبيبتي مايا، بحبك كتير من الجزائر حبيبتي، ثانك يو لإلك، وانا بحبكم اكتر ماي فريند. واو، مشاعره الحقيقية رائعة، انت شمس حياته لهيدا الشخص يا صديقتي، بشوفك اروع ما بالدنيا يعني. هيدي مشاعره. the wheel of fortune لعلاقتكم. نعم، شوف في رجوع حيكون، شو ما كانت بلوك علاقتكم حاليا او شو ما كانت فيها معيقات وواقفة عليها، انا شايفة كل الامور حتتحلحل قريبا يا صديقتي، وحتتفاجئ من اللي حيصير انت، واكيد شايفة في ترسيم، في خطوبة اقله بالوقت القريب ان شاء الله. اوكي، غودي شوكت. غديرة برج الثور، ومحمد برج العقرب. كيف بشوفني، وهل في رجوع وزواج؟ أنا شايفة هذا الشريك كأنه باختيار، يعني كأنه عنده احتمالات أو في تشويسز أخرى يا صديقتي، بس بشوفه أيضا كأنه حزين بطاقة مطعون فيها جدا، كأنه متردد من الأشياء اللي تعرض لها. أنا بشوف هيدا الشخص نعم ممكن يصير في ارتباط، بس كأنه يعني كتير بعيد، خطواته جدا بعيدة، ممكن يصير في علاقة بس كأنه حاليا بطاقة تردد واختيار آخر، وكأنه بطاقة جدا مطعون فيها، ممكن هي نيد تريتمنت، بيحتاج لتشافي ممكن يا صديقتي، عليه طاقات سلبية كتير كبيرة. اوكي، the second account. حنان عقرب ومحمد عذراء، هل سيتصل بي وهل في رجوع؟ شايفة حاليا كأنه شريك مكابر، ممكن انت اللي تتواصلي معه وانت اللي تفتحي له مجال يا صديقتي. هذا الشريك متردد من الاتصال، بس امنياته انه يقرب منك، يتواصل، يقدم كاس حب، بس كأنه متردد. انا ما شايفة خطوات ممكن تجي منه لهيدي العلاقة، ممكن تكون المبادرة منك او انت اللي تكوني مهدتي له الطريق او مسهلتي له الخطوات يتواصل معك، كأنه خايفان او خايفان انك تصديه يا صديقتي. اوكي، احمد محمد، نجود برج الحوت. اوكي، I did it صديقتي نجود، امبارح كانت القراءة. طيب، صالحة برج الثور واحمد برج العذراء، في رجوع وما مشاعره. ممكن يصير في رجوع، نعم يا صديقتي صالحة، أنا شايفة عصاية مثمرة بإيده، بس كأنه الشريك مطعون جدا منك بالوقت الحالي، كأنه صاير شي موقف معين، شايفته بطاقة حزن منك، حاسس إنه أنت السبب فيه يا صديقتي. هاي بالنسبة لمشاعره. بالنسبة للرجوع بشوف أنا ممكن، بس حاليا بمشاعره وبطاقته الحالية جدا مطعون. اوكي سوري ماي فريندز. طيب، the next account. شهد برج الحوت. اوكي صديقتي، هل احصل على ميراث من ابناء زوجي او لا، ومتى يرجع لي حقي يا رب يا صديقتي؟
the death. the death. شايفة معيقات كتير يا صديقتي بالوقت الحالي، كأنه صعبة جدا التعامل معهم أو التفاوض معهم، وبالفعل أنت بطاقة مدمرة نفسيا بالوقت الحالي. بس اسمعيني صديقتي شهد، في فترة ممكن تمر عليكي أنا بشوفها ممكن تكون متأخرة لما بعد شهر مارس أو بنهاية شهر آذار أو مارس. أوكي، عندك قدرة إلهية حتكون عبارة عن مساعدة من الملائكة يا صديقتي، يعني حتنصدمي من قدرة ربك. يعني انت حتقولي ما متوقعة كانت اللي يصير يصير. انت حاليا انا بعرف قد ايه انت تعبانة مدمرة بالوقت الحالي وحاسة كل الابواب مسكرة بوجهك، بس في عندك مساعدة من ربنا هي اللي حتنصفك وتعطيكي حقك. ممكن نطرة شهرين، انا بشوف بعد شهرين ان شاء الله الموضوع ممكن يبلش ينحل وفي شي حيفاجئك. قولي يا رب يا صديقتي. اوكي، حيدر برج الميزان والشريكة برج الحوت. هل في رجوع وهل تحبني وهل في طرف ثالث؟ هل في رجوع، هل تحبني، في طرف ثالث؟ لا، ما في طرف ثالث يا صديقي. هل في رجوع؟ بشوف نعم حيكون في رجوع ان شاء الله، وممكن ما بعيد قريب. بس بالنسبة لمشاعر الشريكة أنا شايفة ممكن كأنه الحب اللي أنت بتعطيه أكتر مما هي بتعطيه. ممكن الشريكة اللي سائل أنت عنها يا صديقي بطاقتها أنا بشوف كأنه حبها إلك مادي أكتر. أوكي، يعني كأنه ما في توازن أو ما في بالانس بين اللي أنت بتعطيه واللي الشريكة بتعطيه. يعني كأنه بتعطيك، بتتصدق، سوري اقلك بهالطريقة، بس كأنه بتتصدق بمشاعرها، حبك اللي بتملكه انت اكتر يا صديقي. سوري اعذرني لصراحتي. طيب نكمل. منال برج الجوزاء وتوفيق برج العقرب. هل في رجوع ام طلاق؟ طيب اذا كان في رجوع متى؟ اذا التارو يا صديقتي عطانا ساينز، هل في رجوع؟ كأنه فايتنج كتير للأسف يا صديقتي. أنا بالوقت الحالي شايفة مشاكل كتير عم بتصير. أوكي، بس كأنه عندكم أمنية أو أنت عندك أمنية يا صديقتي، كأنك كل الوقت أنت هيك بدعاء وبتضرع لربك إنه ما يصير هالمشكل أو ما يصير هالانفصال. في بادرة أمل أو في انفراجة حتصير يا صديقتي. انت حاليا عليك بالدعاء او انت اللي عم تعمليه حاليا هو التضرع لربك. نصيحة حاخذ لك نصيحة انا من التارو، انا شايفة ممكن يصير فيها انفراجة اذا هالمشاكل انحلت او وصلتوا لتسوية. خلينا ناخذ نصيحة. حاولي تستعيني بسلطة يا صديقتي او حدا اكبر سنا او حدا من الاشخاص من ولي الامر او الاهل يكون عنده سلطة قوية او قادر انه يفرض كلمته على الشريك او يعطي نصيحة او يعمل تسوية وحل ما بين الطرفين بينك وبين الشريك. لان انا بشوف ممكن تنصلح اذا صار في تدخلات من شخص حكيم بالقصة. اوكي، هل في رجوع بين يسرى برج القوس وعبد الرحيم برج السرطان؟ don't scare. usually الشيطان ما منه كارت سيء بالزواج. اوكي، سؤالك كان في رجوع صديقتي يسرى وعبد الرحيم. انا بشوف نعم حيكون في رجوع، بس ممكن الشريك يا صديقتي مشاعره إلك عبارة عن رغبات اكتر او طمع، كأنه
طمع ممكن ماديا، طمع جسديا، عنده رغبات معينة، بشوف كأنه حبك إلي انت إله أكتر. وبشوف أيضا ممكن يكون كأنه حيكون تواصل أو الرجوع لترسيم علاقة على مصالح، كرمال مصالح مادية أكتر. طيب طيب just an Arctic fox الأكاونت نيم، حرف السه برج الجوزاء، والشريك حرف الألف برج السرطان. هل يحبني أو يتسلى؟ وهل يوجد علاقة ثلاثية؟ لنشوف يا صديقتي. حاليا مطعون هذا الشخص يا صديقتي، اوكي؟ شايفته كتير حزين، ممكن كأنه في اتهامات، ممكن انت لأنه عندك ظنون أو شكوك كتير فيه. حاليا كأنكم ممكن تواجهته عايش بهذا الصراع والشعور. أنا ما شايفة عم يتسلى هذا الشخص يا صديقتي، أنا شايفة ممكن تكونوا مع بعض لأنه ما في علاقة ثلاثية، أوكي؟ الشريك إيفن شايفته أنا ممكن جاي وممكن يقدم كاس الحب، شايفة في ترسيم علاقة ممكن يصير، وعلاقة صاد أو جدية يا صديقتي، بس كأنه مطعون في شي هون، كأنك عندك شكوك فيه وأعلمتيه فيها أنا بشوف. طيب سارة، حياتي الأكاونت نيم، وفاء برج السرطان، والشريك قوس. كيف يراني وما نواياه؟ نوايا رائعة، ترسيم علاقة تو اوف كابس، يعني هذا الشخص جدا بيحبك يا صديقتي، انا ما شايفة فيه خيانة، ممكن كأنه شخص شوي متكبر، شوي مغرور او متفاخر بنفسه، بشوفه كأنه الايجو شوي عالي عنده، بس هذا الشخص كتير بيحبك وناوي على ترسيم علاقة ايضا جدية معك. اوكي، سعاد برج سرطان، وفيصل برج الجدي. هل يوجد رجوع؟ وهل ما زال يفكر فيها ولا لا؟ اوكي يا صديقتي، نعم في رجوع، نعم هذا الشخص بعده عينه عليك يا صديقتي، وبعده بفكر بذكرياتكم مع بعض، هاي مشاعره، وهذا الشخص عنده أمنية إنه يرجع للعلاقة ويرجع يرسم علاقة معك وتكونوا مع بعض، بس كأنه أنت ما فتحتي له مجال، بشوفك كأنه شخصك شوي مغرورة أو شوي متكبرة عليه. أنا شايفة هذا الشخص بعده بحن للماضي ولذكريات علاقتكم مع بعض، بشوف نعم بيصيروا رجوع، وممكن رجوع بده فترة زمنية ما بتتعدى الشهرين. كل الحب لإلك صديقتي. اوكي، طيب اكاونت نيم امل علي، امل برج الجوزاء، وعلي عقرب، في رجوع. اوكي، نعم شايفة حيصير في تواصل قريب يا صديقتي، اتصال او رسالة قريبة تتلقيها، وبشوف نعم حيصير في رجوع، وفي ايضا ممكن حيكون وضع ستيبل، يعني مستقر ايضا بالعلاقة او بالرجوع اللي حترجعي فيه. كل الحب لإلك. طيب عالية برج العذراء، وعبد الله اسد، في زواج يا رب. نعم يا صديقتي، حيكون في ترسيم، لما يكون just one card بيعطي full، يعني ل one question بيعطي طاقة completely full مليانة. اوكي، انا بشوف نعم في زواج، في ترسيم، في عاطفة، في حب، علاقة رائعة يا صديقتي، كل الحب لإليك. طيب حسن
سرطان فاطمة جوزاء، هل يغار عليه ويحبني؟ هيك لنشوف يا صديقتي فاطمة. شايفة شخص مغرور يا صديقتي. أنا بالوقت الحالي شايفة شخص ممكن مخبى يمكن مشاعره، بس حاليا شايفته بطاقة تعبان فيها، ممكن عنده أحمال مهنية جدا كتيرة، بس بشوف نعم في طاقة حب بس مخباية. أوكي، ممكن شخص ما بيظهر لك هيدي المشاعر، ما بيخبرك، أو بشوف نعم في طاقة حنين، طاقة حب، بفكر نعم هذا الشخص بالنسبة له بس حاليا بشوفه مثقل ماديا، او عنده كتير اعباء او هموم على كتافه يا صديقتي، مش اكتر. كل الحب لإلك. next account. اوكي، ثانك يو حبيبتي. اسماء برج العذراء وسائد برج العذراء، هل في رجوع وزواج ومشاعره؟ نعم يا صديقتي، نعم رجوع وزواج. هل يوجد؟ نعم، في ترسيم، في رجوع، في زواج، في عائلة ومنزل وأسرة. مشاعره بالنسبة له أنت كل الدنيا، بشوفك المشاعر، الاستقرار، الحنان، الطيبة، بالنسبة له أنت عالمه. هيدا الشخص طاقة رائعة باي ذا واي. طيب سامي مساء النور أخي سامي. حابب أعرف في رجوع بعد طلاق، ما مشاعرها تجاهي؟ سامي 26 أبريل وسمية 30 أبريل. يا رب يا صديقي. واو صديقي سامي، بالفترة الحالية أنا شايفة شريكي كأنه منتظرة عدالة. سوري أقلك، بعتذر صدقا صديقي سامي، بالنسبة لها حاسة حاليا كأنها ناطرة كرمة أو ناطرة عدالة ربنا. يعني I have here العدالة. شايفة العلاقة حاليا مقفلة، الشريكة حاليا مقفلة على مشاعرها، مقفلة على خطواتها، على أي مستقبل أو مصير، حتى بنواياها ما قادرة أشوف شي. بس أكيد هيدي طاقة حالية. كل الحب لإلك صديقي سامي. الأكاونت تاني. أوكي طيب، نارمين برج الجوزاء ويوسف برج الجدي، هل في رجوع وخطوبة؟ شايفته حاليا كأنه هذا الشخص منشغل ماديا جدا، مهتم بشغله، كأنه بارم ظهره، بس كأنه مبلا حابب يرجع يجي وينصرك يا صديقتي ويكون معك. بس حاليا أنا شايفة كأنه بارم ظهره عن العاطفة، لأنه عنده أعباء مادية كتيرة، وأكيد هيدي طاقة حالية. كل الحب لإلك صديقتي. طيب الأكاونت ريمي سمعان عذراء ريمي والشريك برج الثور، في بلوك، هل في رجوع؟ اوكي يا صديقتي، نعم رجوعك بشوف فيه، بس الشريك كأنه حاليا عم يتلاعب معك يا صديقتي، عم يتجاهلك يوم اون يوم اوف. لأني شايفة الشريك بنواياه حابب رجوع معك، حابب تقديم عرض الحب. look at the fish here. نعم يا صديقتي، شريكك مغرور ومتلاعب فقط بالوقت الحالي، عم يلعب بأعصابك ما أكتر. كل الحب لإلك. the next account. طيب أنا القراءة أولى قلتلك عني، سوري
سوري بدكم تعذروني بس انا في ميات الكومنتس ما بحب حدا يفوت ويحكيني بطريقة بليمينج او ملامة. اوكي اصدقائي، it's my major. يعني اللي بفوت بيحكيني بطريقة عم بيستفزني فيها كونوا على ثقة ابرد من اعصابي ما في. واي؟ لانه بحبكم كلكم وكلكم اصدقائي وبعرف قد ايه بتحبوني، بس هالطريقة الاستفزاز انه لا انا اعمل تجيب نتيجة معي واحكي it's my job. يعني I'm a psycholog وانا بعالج النفسيات بهالطريقة. يعني بتوقع بيحكيني بطريقة blaming ليستفزني ويصير اتجاوب. لعبتي انا لعبتي العب على الكلام وعالج الناس بهالمواضيع. اوكي سو بتمنى على انا حاخد الاكونت، بس بتمنى عليكم بليز بهالطريقه ما حدا يستفزني، لانه ريلي حتلاقوا شخص كتير كول امامكم. اوكي طيب حاخده للاكونت جاسر 123. انا من الاول قراءه قلتلك عني. طيب اوكي بس انا ريلي ما بكون انتبهت، يعني اول مره بقرا وانصدمت. سوري next to the video so excuse me my friend. انا نور برج الثور وادم برج الحمل. هل في حب ورجوع وارتباط؟ اوكي يا صديقتي، يا رب يا رب. نعم نعم، هذا الشخص حابب يرجع وينصرك كأنه ظلمك بيوم من الأيام. شايفته till now بعده معلق. هذا الشخص كتير بيحبك، يعني بعده بطاقة حنين ذكريات، ما كأنه قادر يظهر منك حتى لو حاول. وأكيد خطوته الجاية اللي حتكون يجي ويرسم علاقة. كل الحب لإلك. أوكي يا رب. طيب next account. طيب عبد الله برج العذراء وفتيحة برج الثور. العلاقة متوترة، لماذا؟ هل في عوائق بيننا؟ وهل في زواج؟ طيب السؤال الأول، لما العلاقة متوترة؟ نعم متوترة كتير، متأرجحة، كأنه عم تتجاهل الشريكة، في عوائق. ممكن حابة تبرم ظهرها للعلاقة وتمشي، في شي تعبها، في شي تعبها، في مشاكل كأنه صايرة، وممكن الشريكة ما عم بتخبرك عنها كليا. هل في زواج هيدي السنة؟ نعم أنا شايفة حيصير في زواج وحيصير في تخطي للمصاعب أو للمشاكل اللي أنتوا فيها. في شي مضايق على الشريكة، ممكن يمكن مضايقة من تصرفاتك، لأنه بشوف هون أيضا بطاقتها عندها نية رائعة لأنها تكون مستقرة معك وما تكون بهيدي الطاقة اللي هي موجودة فيها التقلب وعدم التوازن. حابة تكون بالانس وحابة تكون معك وتقدم مشاعر وتكون علاقة كتير حلوة وفيها تناغم وانسجام، بس كأنه مجبرة أنها تتصرف بهالطريقة. that's why عشان هيك هي يا صديقي حاليا بارمي ظهرها، بدها تبعد عن المشاكل وما بدها توجع راسها. شايفتها؟ بس أنا شايفة نعم حيكون فيها ترسيم هيدي السنة. good luck لك صديقي. طيب next account. طيب ليلى حسين، ليلى برج الجوزاء ووسام برج الأسد. هل هناك رجوع وزواج وترسيم للعلاقة؟ نعم عجلة الحظ يا صديقتي، في رجوع وفي ترسيم وفي حب كبير وفي اشياء حتصدمكم. طيب سارة علي، سارة برج الدلو ومحمد ثور هو خطيبي. هل يحبني؟ وهل يوجد تفريق بيننا؟ وفي زواج هاي السنة؟ خلينا نشوف يا صديقتي. نعم حيكون في زواج، في تقديم كاس الحب، ما شايفة في تفريق، وفي حب كتير رائع، يعني make it look
في عطية من ربنا أيضا، ما شايفة في تفريق بيناتكم، بالعكس في ملاك حارس حاميكم وحامي علاقتكم يا صديقتي. بس أكيد ممكن اللي عم تتعرضي له ضغوط الحياة ما أكتر. أوكي. نورا برج الحوت وعبد الإله برج القوس، هل يحبني؟ نوايا ومصير العلاقة. نعم في حب، نوايا حاليا شايفته كأنه ممكن متزاعلين، بس كأنه حابب يتواصل معك هذا الشخص أكتر، يوضح لك أمور. مصير العلاقة أنا شايفة بالوقت الحالي المصير بلوك، يعني هذا الشخص حاليا كأنه ما أخذ خطوات أو عنده أمور عائقته حاليا، ما شايفة فيه ترسيم بالوقت الحالي. good luck لإلك صديقتي. طيب هند المنصوري، هند من برج الحوت ومحمد من برج الحوت، هل في رجوع وما نواياه؟ نعم يا صديقتي في رجوع، في ترسيم للعلاقة، خطوات ونوايا رائعة تجاهك، بفكر فيك. نعم معلق هذا الشخص، بفكر فيك كل الوقت وبحن لك، وما قادر يطلع من العلاقة وما قادر يختار شريك غيرك يا صديقتي. ميكي لوك good luck لإلك. طيب next account. نصيرة برج العقرب، محسن برج الحوت، هل ما زال يحبني؟ وهل هناك طرف ثالث؟ بحبك نعم. هل هناك طرف ثالث؟ كأنه كان عنده طرف ثالث. نعم يا صديقتي ممكن، لأنه منهار عنده the tower. في رجوع نعم، بده يرجع وبده يقدم كاس الحب أيضا يا صديقتي. ممكن هذا الشخص تعرض لشيء، أنا شايفة كأنه متعرض لكارثة إذا كان مع شريك منفصل عنه حاليا، في كتير صعوبات كأنه منفصل وحابب يرجع ويقدم كاس الحب. أوكي حنين الشنتي، أوكي صديقتي حنين برج القوس ومحمد برج الثور، هل في زواج وترسيم علاقة؟ شوف مش بالوقت الحالي يا صديقتي، الزواج والترسيم أنا شايفته متأخر قليلا، ممكن حاليا لا يوجد. أوكي أسماء برج الجوزاء، I did this account. وسعيد برج الميزان عملته فوق من شوي. صفاء برج الجوزاء وسامر الجوزاء، هل يوجد زواج وهل يحبني؟ نعم أول شيء الشخص هيدا بحبك، نعم في حب رائع بالنسبة لإلك، بس كأنه حاليا عنده أمور كأنه عم بيحاول يساويها، ممكن مهنية ممكن مع عائلته، في أمور كأنه متردد فيها. هيدا الشريك أنا شايفة بالنسبة لعلاقتكم مع بعض متردد، بس عنده نظرة رائعة للعلاقة مع بعض، وحابب كأنه يقدم ويرسم علاقة جدية خطوبة ويعلم مشاعره رائعة تجاهك، بس كأنه بالوقت الحالي في أمور عنده مسيطرة أكتر، ممكن مالية ممكن مهنية صديقتي. ابتهال برج الميزان ورائد الميزان، ما نهاية العلاقة؟ احنا متزوجين، هل يصير عندي بيت؟ يا رب يا صديقتي لا تصير. The sun، نعم يا صديقتي أنا شايفة حتكون يعني the sun شمس مشرقة in general بالحياة بكل الأمور. لما يكون the sun card معناتها بكل شيء عاطفة مشرقة، بالعمل بالمال، يعني كلها حتكون هدية من عند ربنا، أمور كلها عم بتتم وكلها ميسرة إن شاء الله. كل الحب لإلك. ابتسام برج الحمل وأحمد الدلو، هل في رجوع ومشاعر ونوايا؟
هذا الشخص نعم بشوفه حيكون في رجوع، كأنه حابب يجي وينصفك بالعلاقة، هيك في رجوع نواياه. بس أنا شايفته بالطاقة الحالية كأنه شخص شوي غامض، مخبى أمور تلنا وعنك، في أمور مخبية يا صديقتي، ممكن أنت ما عندك علم فيها أو ما بتعرفي فيها. أوكي صديقتي. one more card. نعم، وهذا الشيء بأكد لي أيضا طاقة برج الحوت هون، في أمور كأنه اوكي، بس كأنه بشوف في تواصل روحاني كتير عالي بينك وبينه بهيدي الفترة. هذا الشخص حلمه يكون معك، بس كأنه هالغموض اللي هو فيه، ما بعرف إذا وصلت لك هيدي الطاقة، لأنه أنا شايفة طاقة روحانية كتير بيناتكم، شكله عم يعمل تخاطر معك، بس حاليا ما بشوف فيه ترسيم بالوقت الحالي. طيب next account. آسيا برج الحوت ومحمد برج الأسد مطلقين، هل يحبني؟ يا رب يا صديقتي. نعم، هذا الشخص بيحبك، أنا شايفة كأنه في فروقات بيناتكم، فروقات كبيرة، ممكن تكونوا حاليا كأنكم بغير بلدان يا صديقتي. هذا الشخص أنا شايفة ممكن هذا الشريك بشوفه أنا كأنه يوسط حدا من الأشخاص لأنه تستقروا وتكونوا مع بعض أو يصلح بيناتكم. أنا شايفة حيصير في تواصل بالفترة القريبة بينك وبينه، وحيحاول يعني حيوصلك منه رسالة أو من أحد أطرافه أو محيطينه أو حدا من عيلته ليتوسط بهيدي العلاقة يا صديقتي. يعني في محاولات للسعي لترسيم العلاقة أو للرجوع. أوكي طيب. next account مريم شاهيناز، سوري الأكاونت مريم كينان، شاهيناز برج الجدي وعبد الحق برج العذراء، ما مصير العلاقة وهل يوجد زواج؟ كأنكم soul mate، كأنه حاليا أنا شايفة بمصير العلاقة ممكن بلوك بالفترة الحالية، كأنه الشريك منهك، شايفتكم كأنكم توأم روح يا صديقتي انت وهذا الشريك، في تواصل كتير كبير بيناتكم، بس كأنه في عوائق كتير كبيرة حائل واقفة بطريقك بينك وبين الشريك، ممكن يكون جدا توأم روحك او توأم شعلتك I don't know، بس هذا الشخص بيعشقك by the way، بس بمصير العلاقة في كتير اشياء مانعته بالفترة الحالية. أنا شايفة ممكن يصير في إلها حل يا صديقتي، كأنه الشريك عليه بالتشافي، بالفعل كأنه في طاقة سلبية كتير كبيرة عليكم بالوقت الحالي، وخصوصا على الشريك بحاجة لتشافي يا صديقتي، لأنه شايفة باي ذا واي بوضوح يعني علاقة توأم روح أو توأم شعلة. كل الحب لإليك. the next account. اوكي كريمة برج السرطان ومنصور برج الجوزاء، هل يوجد رجوع وهل يوجد طرف ثالث؟ شايفة الرجوع ممكن متأخر يا صديقتي، كأنه حاليا هذا الشريك عنده أعباء فوق طاقته. طرف ثالث أنا ما شايفة بالعلاقة، ما شايفة في شخص طرف ثالث، هذا الشخص حابب يرجع يجي وينصرك يا صديقتي، بس كأنه بالوقت الحالي الأمور مقفلة بوجهه، يعني ما شايفته قادر ياخد أي خطوات. أوكي طيب سهى برج القوس والشريك برج السرطان، هل في زواج وحب؟ نعم، هذا الشخص حابب يجي يواجهك، حابب يجي يعترف لك كأنه بمشاعر معينة كان مخباها،
نعم بشوف 10 اوف كابس، في حب رائع بيجمعكم يا صديقتي. اوكي، أروى برج الجوزاء ومحمد الحوت، هل في لقاء خلال وقت قريب؟ شايفة اللقاء ممكن لا بالوقت الحالي يا صديقتي، بس كأنه الشريك نعم في مشاعر رائعة بكنلك إياها، بس كأنه في شي the death card، يعني في شي واقف بطريقه لهيدا الشخص. في أشخاص كأنه عم بيعيقوا حركته يا صديقتي. أنا بشوف ممكن يكون في طرف ثالث بالقصة هون. كل الحب لإلك صديقتي. the next account خولة برج الحوت وخيري برج القوس، هل يحبني وما مصير العلاقة؟ شوف كأنه هذا الشخص يا صديقتي نعم في حب، بس حاسس كأنه انه ظلمك، حاسس كأنه انه ظلمك وكأنه إلك حق عنده. شوفوا نعم كأنه حابب يقرب وياخد خطوات، بس ما كأنه قادر بالفترة الحالية أو كأنه مقيد. حابب بالفعل يقدم وياخد خطوات ويتهور، بس كأنه بالفعل هون في شي مربطه. اوكي، وحابب كأنه يعمل معك العدل او ينصرك، حاسس كأنه ظلمك. كل الحب لك صديقتي. طيب آية رفعت ومحمد، الأكاونت آية برج الحمل ومحمد برج الجدي، هل في رجوع ولا القصة انتهت؟ اوكي، وهل يوجد طرف ثالث؟ لنشوف يا صديقتي، هل في رجوع؟ نعم بده يرجع، بده يقدم كاس الحب. في طرف ثالث؟ نعم. هات لنشوف لك. طيب ليه؟ بيعشقك هذا الشخص، انت بالنسبة له كل الدنيا، بس في عنده عوائق. هذا الشخص بأحلامه حابب يقرب منك ويرجع، وبيشوفك دنيته يا صديقتي. في طرف ثالث، بس أنا بشوف كأنه رجوع لا ما حيصير بالفترة الحالية، لأنه الشخص عنده كتير كأنه أمور مادية، وأيضا الطرف الثالث مانعه. أوكي، طيب next account حنان برج العقرب ومحمد برج العذراء، هل سيتصل بي ومتى؟ ومشاعره. ما شايفة في اتصال بالوقت الحالي، never. مشاعره بارم ظهره للعاطفة وللحب ومقفلة كأنه أمامه يا صديقتي. أنا شايفة كأنه أموره مش معك يا صديقتي، أو مش أنت السبب، كأنه عنده أمور مادية على كتافه مربطته، ما مخليته يفكر بالعاطفة. باي ذا واي هذا الشريك بحبك كتير، بس كأنه مربط حاليا، كأنه شخص ما قادر يعمل شي، بارم ظهره للعاطفة للحياة، مقفل على قلبه، أموره المادية تعبته جدا، بينما أنت بالنسبة له كل الدنيا. حابب بأحلامه، بس بالوقت الحالي كأنه جدا تعبان وجدا حزين ومضغوط أيضا يا صديقتي. كل الحب لإلك. شيرين برج الحوت، في رجوع للشريك من برج القوس. أنا هدى الأكاونت نيم. أوكي يا صديقتي، نعم حيكون في رجوع، في انتصار، في ممكن اعتذار وتقديم حق. اوكي صديقتي، وايضا في ترسيم زواج وخطوبة، ميبي زواج وعائلة وبيت واستقرار ايضا. طيب
أحمد برج الجوزاء بيحب منا برج الدلو. هيطلع الطرف الثالث لنشوف يا صديقتي. يا رب. شايفة بالوقت القريب لا يا صديقتي، هذا الشخص كأنه عم بيصارع الحياة، بارم ظهره للدنيا وماشي. أنا ما شايفة فيه رجوع، بلوك بالوقت الحالي، كأنه حاليا مقيد من الطرف الثالث. نعم في طرف ثالث وممكن في أطفال أيضا، وشايفته بطاقة مقيد فيها. كل الحب لإلك صديقتي، وأكيد هي طاقات حالية صديقتي. أوكي. سارة برج الحوت وعلاء برج الأسد، هل في رجوع وما مشاعر؟ نعم شايفة ممكن يصير في رجوع قريبا، مشاعره رائعة تجاهك، بشوف فيكي كل الحب يا صديقتي، انت الحب الاول والاخير. ممكن توأم روح او توأم شعلة انت يا صديقتي، انت وهذا الشخص. شايفة نعم في رجوع، بس ممكن شوي متأخر لأربع مدة زمنية. هذا الشريك ممكن العوائق اللي عم بتعيقه حاليا انه يجي وبايده العصاية المثمرة ويقدم كاس الحب وعرض الزواج، هو موضوعه مادي، العائق تاعه مادي بالفترة الحالية صديقتي. طيب next account، ابتهال ميزان ورائد ميزان. اوكي you ask me وانا شفته للاكاونت. طيب نكفي. جمانة محمد، جمانة برج الجدي، العشرية الثانية وعلي الدلو، هل في رجوع بعد انقطاع وما مصير العلاقة؟ نعم يا صديقتي، بشوف حيكون في رجوع حتى لو متأخر من بعد انقطاع. شخص يجي ينصفك، حاسس كأنه ظلمك، هيدا الشخص كأنه ظلمك. بشوف مصير العلاقة ممكن هيدا الشخص يرجع يتذلل يا صديقتي لأنت ترضي. شايفة نعم حيكون في رجوع وانتصار، وأيضا حيقدم اعتذار لإلك، وآي هوب إنك أنت تقبلي. كل الحب لإلك صديقتي. اوكي next account، دموع. الاكاونت بدي اعرف فيه رجوع مع برج القوس. طيب الشريك قوس، نعم شايفة حيكون في رجوع، بس كأنه رجوع مشروط يا صديقتي. ممكن هذا الشريك يحط لك شرط معين او تقبلي بوجود ممكن علاقة سرية. انا شايفة بهالطريقة حتكون. نعم شفتي لحالة هذا الشخص كأنه بحبك، عنده رغبات اكتر، ممكن اكتر من حب روحي، ممكن جسديا. شايفة في عنده شيء ادكتد او ادمان معين، انا شايفته مدمن عليكي او بحبك بطريقته الخاصة يا صديقتي، وايضا سوف يضع شروط معينة. طيب next account، مي برج العقرب واحمد ميزان، ما حقيقة مشاعره؟ هل سوف يتقدم للخطبة قريبا؟ واو مشاعره رائعة تجاهك، عدل وانصاف، وبالنسبة له كل الدنيا. شايفته نعم هيك شريك، نعم حيتقدم لخطبتك وقريبا يا صديقتي. نعم شايفة رائعة، وممكن فترة زمنية قليلة لا تتعدى الشهرين. طيب آية برج الحمل وخلدون القوس،
I did it. بليز ما تكرروا الاكونتس لانه عم بضطر اعيد مرتين. طيب انا حوت. اوكي صديقتي وديع كباس، اهلا صديقتي. انا الحوت. الميلاد هل يوجد بيت جديد ومال. طيب هات لنشوف. طاقة مالية صح. ناخد يا صديقتي ام وديع. اوكي يا رب. نعم جاي شي من بعد تعب جدا مضني. شايفة يا صديقتي كأنه من بعد وجع قلب وأحمال تقيلة عكتافك وتعب لفترة سنين وكساد. نعم في انتصارة قريبة، في مال وفي أيضا عقار. يعني أنا شايفة في فرج مادي ومهني وأيضا مكسب ميراث ماديا مثل ما أنت طالبتيها يا صديقتي. نعم من بعد هالتعب وكسرة القلب كلها شايفة في عندك كرم من ربنا حيجي من بعد وقت كتير طويل. كل الحب لإلك صديقتي. next account. طيب I will take the last one. أفنان برج الحوت. ما القادم؟ اوكي في حياتي. ما القادم عاطفيا يا رب. بالفعل انت تعبانة كتير يا صديقتي. من بعد هالحزن والعزلة النفس شايفتك مقيدة يا صديقتي بالوقت الحالي. لا عارفة تستمري بطريقك ولا عارفة ترجعي للوراء، لا ترجعي للخلف ولا تقربي للأمام. كأنك بمشاكل كتير محيطة فيك من كل الأماكن. وايضا كأنك بهالطاقة حاليا جدا تعبانة. من بعد هو اللي بدي اقلك كل القصص اللي انت فيها. من بعد ما انت عم تعطي مشاعر حب وبتتذللي لتاخدي مشاعر من شخص معين، من بعدها في كرم ربك يا صديقتي حينصفك. في فرج، في بادرة امل وفرج قريب جاي. شايفة ممكن حيكون شخص كليا تنسفي الماضي ورا ظهرك وتمشي. حيكون ايضا شخص جديد جاي يا صديقتي. شخص جاي بالدنيا معه عصاية مزهرة بايده وحيحط العالم كله بين ايديك. بالفعل طاقتك جدا تعبانة بالفترة الحالية، بس انا شايفة الموضوع ممكن ببداية مارش يا صديقتي، ما شايفته قريبا بفبروري. انا كل الحب لإلك صديقتي. بحبكن كتير أصدقائي. هيدي كانت القراءات الخاصة. إن شاء الله انطروني بموعد قريب بعلمكن أنا فيه عن موعد ستريم لايف أو البث المباشر. بعلمكن قبل بوقت. بحبكن كتير. ما تنسوا تتركوا الكومنتس تاعت هيدا الفيديو. لا ما حيكون عليه كومنتس هيدا الفيديو. أي كومنت لقراءات خاصة حطوا لي إياه بفيديوهات الأبراج. بحبكن كتير. كان معكم مايا من مايا تارو بالعربي. إلى اللقاء أصدقائي. باي باي.